والسلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه، كلشي مزيان. اليوم البنات ان شاء الله التتمه ديال الفيديو اللي درنا فيه الجينواز ديالنا. دابا جيت معكم هنا باش نصاوبوا الكريمه مع بعضياتنا. عندي هنا الكريم شونتيي، وعندي هنايا الكريم باتيسير هو هذا، وعندي الحليب هنا. السيطرو ديال الحليب غادي نخلي منه غير شويه، غادي نديرو كامل، وغندير معاه 3 المعالق ديال الكريم باتيسير، وغادي ندير معاه 2 معالق ديال سنيده حتى 3 على حسب الحلاوه اللي كتبغيو نتوما. الحلاوه كتبقى على حسب الذوق. ودابا هنايا غادي نطلع الكريمه ديالي، هانتوما كيما شفتوها درتها في المهم تكون بارده مزيان باش تطلع لكم دغيا البنات، تكون بارده مزيان. والمهم غادي نطلع الكريمه ديالي ان شاء الله وغادي نرجع معكم. هانتوما البنات بعد ما طلعت الكريمه ديالي هي وجدت ليا كما كتشوفوا، هي هادي. المهم كل واحد، انا هاد المره خدمت بالكريمه السائله، وكل واحد على حسب اللي بغا. هو انا ما لقيتش هاد السيد اللي كنتعامل معاه ما لقيتش عنده الكريمه اللي موالفه كندير، وجبت هادي وتا هي طلعت زوينه. المهم انا غادي نديرها دابا في هذا في الفريغو حتى تبرد ليا مزيان، وغادي ندوز نصاوب معكم سميتو الكريم باتيسير. وانتم المهم هانتوما معانا. ودابا البنات غادي نصاوب معكم الكريم باتيسير اللي درت لكم. هذا السيرو ديالي ها هو، درت فيه كاس ديال الماء وكاس ديال سنيده وفانيا بيضاء. ودابا غادي نجي ندير هذا الكريم هنا 3 المعالق. وهنايا نتوما البنات راه عندي 2 معالق ديال سنيده درتهم في الكاسرونه، غادي ندير 3 من هادو. وغادي نجيب الحليب ديالي البنات نجي نجيب من هنا، نخش ليها شي حاجه. المهم غادي نجيب الحليب، غادي نديرو كامل، غنخلي منه غير واحد شويه اللي غنخلي منه. المهم انا خليت منه شويه، ما درتوش كامل. وغادي نحرك هادشي ديالي هكا مزيان. انا البنات ما بغيتش ندخل في هاد الطورطه لا شوكولات لا والو، ما بغاوش الدراري ما بغاوش بالشوكولات، ما غندخل فيها لا شوكولات لا والو. غنديرها كلها هي هكا سامحه البيضه. المهم بعد ما ندمج لي هذا الخليط غادي نتفق البوطه، وغادي نبقى مع التحريك المستمر. نتوما كما كتشوفوا ما كيبقاو فيه لا كتل لا والو، تتحركوا مزيان. مابقاش فيه دوك الحبيبات ديال الكريم باتيسير، ما يبقاش فيه داكشي ديال سنيده، باش ملي تديوه في البوطه ما يعذبكمش. ولا كاع نتوما مثلا ما ساعدتكمش هذيك، غادي ديروا هاد الفوي هكا هانتوما بحال هكا. ها الا كنصاوبوا الفلون بحال هكا، وديك الساعات غادي نديرها نشعل عليها البوطه. وغادي نبقى البنات مع التحريك المستمر هكا. المهم بعد ما تعقد لي ان شاء الله الكريمه ديالي غادي نرجع معكم البنات. الكريمه ديالي كما كتشوفوا هي واجده دابا هنايا، ها هي كتجي عاقده في القياس، ما كتكونش قاصحه بزاف، ما كتكونش مرخوفه بزاف. والسيرو ديالي هو هذا. دابا غادي نسقي هذا الجينواز ديالي بحال هكا مزيان، باش ما سقيتوه البنات راه كيجي مزيان. والزواق على حسب، باش ما بغيتو نتوما تزوقوا غادي تزوقوا. المهم خليكم معايا. غادي ندير دابا هاد الكريمه هادي ديالي هنايا، نخوي القياس ديال هاد الكريمه هنا بحال هكا. المهم شي حاجه اللي هي ساهله وكتفرح الوليدات، ماشي ضروري نمشيو ناخدو من الخبازه ولا الانسان. المهم ما يكلفش على راسو.
وغادي نستمر هكا تنسرح هاد الكريمه ديالي بحال هكا. وغادي نجيب الجينواز الاخر ديالي حتى هو وغادي نحطو فوق منها، غادي نعاود نسقيه. واللي بغى يسقيه البنات بالحليب والشوكولاط الكاكاو ويدير فيه الفانيا ويدير فيه سنيده يديرهم، المهم كل واحد كيبقى على داكشي على حسب الذوق. ودابا درت هاد الكريمه ديالي، نزيد واحد شويه هنا. المهم بقاو معايا من بعد ما سقيت ثاني طورطه اخرى هانتوما معنا. ودابا البنات عفوا قلت لكم سقيت الطورطه الاخرى ديالي، غادي نسقي هاد الجينواز الاخر حتى هو بحال هكا مزيان باش ما شربطوه راه كيجي زوين. اصلا هو راه هشيش، ولكن طبيعه الحال ضروري خصو يتعاود يتسقى. نشرب لينا مزيان هاد السيرو هذا بحال هكا باش كتجينا هشيشه، كيكون فيها واحد لو غوزال بحال هكا. وغادي نجي دابا نعاود ندير هاد الكريمه تاني كلها هي هنا نسرحها. الطبقه هادي ما غادي نديرهاش تكون عامره بزاف، نديرها هكا. وانتم الا بغيتو ديروا الجينواز بالشوكولا ديروه البنات على حساب كل واحد وعلى حساب الذوق ديالو. انا كنعطيكم الفكره وانتم خدموها كما بغيتو بحال هكا. تنسرحوها مزيان هانتوما كما كتشوفوا. ومن بعد ما درت هاد الكريمه كلها هي غادي نجيب الجينواز الثالثه ديالي، الطبقه الثالثه اللي هي الاخرانيه، وغادي نحطها فوق منهم بحال هكا ونحاول نضغط بحال هكا البنات باش تجيني لاصقه. وغادي نسقيها حتى هي بطبيعه الحال بحال هكا. نتمنى الفكره تكون لحقات وتكونوا استفدتوا من الشرح اللي قدمت لكم. المهم البنات انا كنشارك معكم شي حاجه اللي هي بسيطه، المهم اليوميات ديالي كنشاركو معكم وداكشي اللي كنقدم لوليداتي كنشاركو معكم. ايوا من بعد ما سقيت هادو دابا هكا مزيان غادي نجيب ديك الكريمه ديالي وغادي نديرها وغادي نزوق بهذا الفيرميسيل. هذا في الحقيقه كنت معوله بغيت ندير الفيرميسيل ديال الشكلاط، ولكن هانتوما كما كتشوفوا غادي نوري لكم. انا ما كنخبي لكم حتى شي حاجه البنات، كلشي كنبينو معكم. هذا بقى عندي غير شويه قليل، المهم غادي نخليه يقدر نديرو نزوق به نرش به، وهذا غادي نديرو هكا في الجناب. والمهم هانتوما معايا حتى تشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. وكان البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الطورطه ديالنا ديال راس العام بالصحه والسلامه وسنه سعيده. وكنتمنى هاد التكور اللي باش انا زوقت على قدتي وداكشي اللي المهم انا درت داكشي اللي بغاو وليداتي بغاوها بهذا الشكل هذا، واني درتها لهم زوقتها بالطريقه اللي هما عجبتهم. والفينيسيو كيبقى على حساب كل واحد الذوق ديالو وكل واحد على حساب المعرفه ديالو. اللي عرف شي حاجه يزوق بها، هما بغاوها هكا بهذا الشكل وبغاوها بيضه، ما بغاوش يكون فيها لا الشوكولاط ولا حتى شي حاجه، المهم بغاوها هكا بالكريمه. المهم انا زوقتها دابا بهذا الفيرميسيل ملون هكا، ودرت هنا هاد الشوكولاط الكحل الفيرميسيل الكحل، وزوقت عليهم بشويه ديال هاد الحبيبات ديال الشوكولاط. ونتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم
وما تنساونيش من لي لايك والتعاليق وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد ان شاء الله ديال اختكم حنان. وسنه سعيده للجميع بالصحه والسلامه، وباش ما تمنيتو الى فيديو اخر ان شاء الله.